وصلى على محمد وآل محمد. هذا العنب الرئاسي ما شاء الله، شوف حجم الحباية ما شاء الله. طبعا الطير يعني ماكل هواي يعني من العنب، شو اسوي، خير وبركة هذا من الطير وما سهل الله. هذا رئاسي ما شاء الله، حجمه كلش كبير الحباية. بس هو عنقوده كلش صغير، يعني مو حجم كبير ما شاء الله. شاد نفسه ما شاء الله. بعد هذا ما شاء الله، حباية حجمها كبير وشاد العنقود، شاد يعني صاك ما شاء الله. تو بادي يروج. ها ما شاء الله. طبعا هذا هم رئاسي هنا، هذا بلابل فوق هاي. هسه شفت العش مالتهن، هذا بفروخ. ما شاء الله. هذا هم رئاسي. هذا هنا هم رئاسي. طبعا ذن أول سنة حملنا نعم كل هرش. طبعا بشفت عنقودة وعنقودين بس كلش صغار. ما شاء الله بكيلو هذا، يعني لا يغشكم شوية تصوير، بس هو ثقيل. هذا رئاسي، هذين اثنين رئاسيات. شلون ما عاجبنا الهرش، بس اسم رئاسي اسم يعني هنا علي يعني شهرة، شو ما عاجبني. ما شاء الله. كلها خضرة طبعا. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا منين يطلع؟ ما شاء الله. صلى على محمد وآل محمد. شوف العثق ايش طوله. ما شاء الله عثق. صلى على محمد وآل محمد. هذا بفوق الكيلو، عثق ثقيل يعني. هسه انا من الله بيدي يعني ثقيل، شبعان مي، قاعة خضرة. جيت قبل يومين، ان شاء الله باكر هم اعطيه مي، 3 ايام 4 مي. هذا وقت رواج الحباية، لازم مي حتى يكبر حجمها وتروج من وقت. ما شاء الله. شنو هاي النوعية؟ طبعا عندي منه. اللهم صل على محمد وآل محمد. شنو هالنوعية؟ ما شاء الله. يعني تمرته هذا يعني الحباية العفو من قد التمرة، ما شاء الله. شنو اسمه هذا؟ على محمد وآل محمد. بس اقول يعني طبعا حساس، بس الجيسة يذبل العنقود، سبحان الله. هذا رئاسي. طبعا انا كنت من الجوع يعني شهيت انا باكل. ما شاء الله. ما تطلع الحباية. فرنسي هذا، فرنسي. طبعا عندي طيور كمية هنا بالحديقة كلش كبيرة، كلش كبيرة الكمية هنا مالت الطيور، يعني فايحة فوق اللازم. وصلت إلى حد يعني العنقود، شوفوا شلون ماكلاته هذا، يعني ما مخليها بيه، يعني مدمراته، يعني مدمرات العنب تدمر. أخي شي لفيته بأكياس هسه. لفيته بأكياس، أنا مو أقدر أحمين. هاي شوف هاي شلون ماكول، خليت لي بحبايته، خلنا ناكل هنا. ماكلاته دمار دمار دمار، دمراتني تدمر يعني. بس شو نقول، الحمد لله والشكر، تطير وما سهل الله، خير الزايد للطير، صح ولا انا غلطان؟ هاي هنا هم لفيت ذني. الرايش هذا الابيض، الابيض هم رايش بالله. رايج. رايج بس نسبة قليلة يعني، بيه بعد بيه حموضة يعني. ما شاء الله. طبعا الثقل مال العنقود والحجم ورا المي، بالله العظيم ورا المي. شك وايد يقول لك لا تحط مي هواي، هذا غلطان، هذا ما يريدك تستفاد، هذا يريد يقطع رزقك. كثر مي، العنقود يشد عن مي، العنقود تكبر حبيته عن مي، العنقود يروج من وقت عن مي. ما شاء الله. شوف صلى على محمد وآل. هذا عنقود واحد، شوفوا هسه هذا ما يقارب 4 كيلوات، عنقود واحد. كثر مي ابد، لا تقطع المي عنه. هذا عنقود واحد، شوفه ما شاء الله. ترى مظلوم يعني بالتصوير مظلوم يعني، حبايته كلش كبيرة. تشوفون نغشكم شوي بالتصوير ناعمة، لا حباية كبيرة. ده هذا هم لفيته بلاليق، طير دمرني يعني ما خله. بعد تو طاح عنب، بلش بيه الطير يعني. وماكو هنا زرع يعني، هي بس هاي يعني الحديقة ومسيجة دار مدارها بنخل وبرودة يعني. هذا الطير يريد برودة بالصيف. اكو دراج ما شاء الله، دراج هنا ولا يخاف، الصيح بيها ما تشرد ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. عنقود وهذا عنقود، لأن عنقود يعني. وانت تصور هذني ما شاء الله. ما شاء الله. صلى على محمد وآل محمد. شوف الحجم هذا، لا تشوفونه بالتصوير صغير، ترى كلش كبير هذا العنقود. ما شاء الله. سبحان الله. صلى على محمد وآل محمد. شوف هذا هرش عراقي، هرش عراقي. لا محمد وآل محمد. يعني هسه هذا تحسب، ايش تحسب؟ صلى على محمد وآل محمد. قد حامل ما شاء الله. أنا هذا حلوان كله شدة تركي، كل هاي هروش يعني شدة تركي يعني. كثر القاع راح اسويها هسه. هذا المرز راح استوي بعد بيه جوه ومشتلها عنب، كله شدة تركي. ان شاء الله يقولوا لي بيه هذا العنب شنو. ما شاء الله. هذا ما طبعا ما يروج هسه، الشمس مو زينة اللي جاي تصيبه، يعني تيبس الحباية. سبحان الله، بس تجيس الشمس يبس. هاي أرض مجهولة كلها، يعني ما بيها زرع. نخل صح قدامي، بس الطير يدور برودة، برودة وفي ومي. أنا قد حجمها كبيرة، بس بالتصوير صغيرة تبين. تعالك بالواقع. لهنا ننهي الفيديو، نشوفكم فيديو سابق ان شاء الله نقدم لكم بعد اكثر.